لا لا، خاطي. مرحبا بك سي الحلو. وسهل امور. السلام عليكم جماعة، جمعة مباركة، إن شاء الله ربي يتقبل صيامكم، ونتمنى رب العالمين ما يكونش غلبكم رمضان اليوم. Bon، c'est une story اللي حبيت نقول لكم فيها، يعطيكم الصحة vraiment، mille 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 ألف ميرسي على les messages تاعكم اللي لحقوني. ما قدرتش répondi لكم كاع، حبيت ندير story ونقول لكم شكرا شكرا ويعطيكم الصحة على la série الجديدة تاعنا والدور تاعي تاع الحلو. Merci pour vos messages، merci pour vos commentaires. حبيت نقول لكم برك حاجة، مازال ما شفتوا والو، مازال تزيدوا تشوفوا باذن الله. Sinon نقول لكم toujours sur سميرة تي في، غير يأذن كاين يغني شعبي ونبداو هنايا. Sinon voilà، نقول كذلك bon courage كاع les collègues تاعنا، parce que هذا العام الحمد لله شفت بلي كاين بزاف اعمال، que ce soit في الدراما ولا في la comédie. Bon courage كاع ليكم، وربي ينجحنا ينجحكم كاع وننجحوا كاع ان شاء الله يا رب العالمين. Sinon autre chose، eh ben توحشتكم. تقولوا بالك دوكا غير نحلو نحلو عاود ولا مروان. الو. Oui عمري. شوفي العميره ديالي، انا ما حبيتش نعيط بالكاميرا، mais قلت خليني نقمر عليها. انا مانيش نشوف فيك، ماشي ما عجبتينيش ولا حاجه، رمضان عميرة رمضان، وكي تعرفي غضت النظر، و déjà انا صيامي à peu près. على بالي. ما نقدرش نخسر فيك. على ماما. بالي. خاطش عرفي على بالك وانت على بالي ماما. Ça va؟ Ça va العميره، لاباس؟ الحمد لله، ça va. واش راهي الشابة ديالي؟ Ça va. واش راهي الطفلة ديالي؟ الطفلة ديال من انت العميرة؟ ديالك عمري، ديالك. ديال من انت؟ اللهم اني صائمة. وكيفاش مع رمضان مامي؟ رقد رقد رقد. والو طياب؟ والو. سمعي العميرة، اليوم par contre ما تتلقيش روحك، ما تتلقيش روحك، انا في رمضان كريم. علاش راك تخدعني واقيل؟ ما تتلقيش روحك العميرة، ما تخليش نبدا نخسر فيك ثاني تبعي، خلينا يا c'est vrai. العميرة. Oui. الطفلة شنو الطفلة ديالي؟ كاينه، oui. والله يا ça va ماما؟ الله الحمد لله، اللهم اني صائمة. شوفي bébé، العشية باذن إن شاء الله الله. طبق بورطه تحط الكباب تاع bâtiment، اربع حبات. ميرسي. زوج لخالتي وزوج ليا. قلنا. وان شاء الله رمضان نجي نخطب العميرة صح. ديالي. إيه، على كل حال صحة رمضانكم كل الشعب الجزائري في التواصل الاجتماعي ولا في الدنيا ولا. اسف شديد، اسعار شوية فيها شعل النار، شعل النار، parce que كي تشعل النار في الاسعار les pompiers ما يقدروش، خاطر هادو اسعار ماشي النار. اسف شديد، بصح في التواصل الاجتماعي كاين يشوفوا الاخرين يشوفوا. ورمضان هذا كما يقول لك شهر عباده، عباده عباده عباده، وان شاء الله الشعب المواطن يكون يصوم يصوم ويروح خاصة التراويح، العصر، هذه هي، parce que رمضان هذا يجي خطرة في 4 سنين كيما la Coupe du monde، ولا يجي كل عام. هذه هي، وصحة رمضانكم، وهذه هي، parce que انا توحشتكم، وهذه هي، واسف الشديد، ويعطيكم الصحة وما تكتروش قلب اللوز. على بالكم بلي عندي جيراني دراري صغار، جاب لي ربي راهم يفطروا في البالكون. L'équipe هم ليك جيراني هم فاطرين بين زوج. ماكش فاطر نتايا؟ واش درت؟ ضربت قلب اللوز؟ لا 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 لا، شوف شوف، قلب اللوز قلب اللوز، صايم normal. شو الفايس اللي عندهم علاقة برمضان؟ صايم. شربت شوية ما شوية ما، وشنو؟ من robinet، من robinet، vrai صايم خو. لا لا صايم، خلينا نكمل. لا قلب اللوز، شوف قلب اللوز، الماء تاع روبيني وزلابيه، normal كلهم. صح كليت كليت هذا، انا sûr كلا تحت الطابله، هذا كلا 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 حبيبي، كلا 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 ضرب. اسمع، قلب اللوز، الماء من روبيني، صايم. هاي نحطك دوك story دوك. صح شحال مليح عندك جار يدخل قدامك هنا ويشوف روحه story قدامك. L'équipe دوكا un peu plus sérieusement، اليوم على كل حال malheureusement حتفارقني وحده عزيزة عليا بزاف ونحبها نحبها بزاف، وحبيت نقولها je t'aime من هذا المنبر، اللي هي photo profil هذه. لا لا لازم نبدلها، بزاف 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 طولت. حبيت ندير لكم photo profil جديدة وتعطوني رايكم، est-ce que عجبتكم ولا ما عجبتكمش. انا ما عنديش عمي. طيب، ودوكا بدون اطاله نحط لكم une nouvelle photo، نحط لكم تصويره تاع le personnage تاعي تاع الحلو ولا تاع كارونتينو، وماذا بيا تعطونا رايكم في le personnage على حسب واش شفتوا في les commentaires. يعني تعطونا رايكم في les commentaires، est-ce que عجبكم ما عجبكمش، حفايس جميع حاجة حبيتوا تقولوها روحوا قولوها في les commentaires تاع التصويره تاع السي الحلو، السي الحلو ولا كارونتينو، كارونتينو ولا في الكاركوطه، روحوا كارونتينو دبروا راسكم، اتهلاو. Bon l'équipe، انا هذا وين حطيت la famille، راني داخل الدار، حبيت نقول لكم صحة فطوركم. Dommage انا اليوم راح يصل يأذن عليا في الطريق، داقت لي قالت انا المغرب نحبس له في الجامع. ربي يتقبل صيام الجميع، ربي يتقبل صلاة الجميع، ربي يحفظكم كاع كيما راكم. حاجة واحدة اخرى، يرحم والديكم الناس اللي تسوق، سوقوا بالعقل، سوقوا بالعقل، parce que الناس راهم يسوقوا شغل مهابل. وحاجه واحدة اخرى، ما تنساوش سميرة تي في، غير يكمل اللي يغني شعبي نبداو، وانتم واش ديروا maximum كثروا لي les captures d'écran، صور وحط story تاعك باش نشوف شكون كاع راهم يشوفوني، وان شاء الله نعجبوكم. صحة فطوركم والسلام. ما تقبل من L'équipe، اعطوني رايكم في الخزره، تبع الخزره، هاي جاية الخزره، يا ليك شوف هنا احكي لي الخزره كيفاش. زينب زوزميرة هذاك. طابلة حتى تقعد. السلام عليكم جماعة، معكم الحلو، السي الحلو. اللي ما شافش الحلقة الثانية تاع المسلسل تاعنا دار الفشوش، نقولوا وقت راضي، هاوليك ليليا، ادخلوا تشوفوا الحلقة الثانية وإن شاء الله تعجبكم. السلام عليكم. طابلة حتى تقعد لاله زهور وسي محي الدين. ولو كان ما يجوش كيفاش راح نجاوبوا؟ بسم الله.